عسلامة، مرحبا بكم. شعبان حقي حسين، منطقة بوزقام. نخدم co-facilitateur في projet PACT مع بلدية بوزقام بالشراكة مع بلدية شرايع مشرق الشمس. projet PACT هو في يتمثل بصفة عامة انه معناها عقد شراكة بين بلدية شرايع وبلدية بوزقام باش يعملوا projet معناها مشترك يتمثل في فك العزلة، مطلب الأجيال، وانه هم مطلبهم انهم يحاولوا يتحصلوا على امكانيات اليات ثقيلة لفك العزلة في المناطق المعزوله، في المناطق الريفية نتاع بوزقام وشرايع. تتمثل في كما نحن المسالك الريفية والمسالك الجبليه، انهم يصير لها مثلا تهيئة على الاقل ل minimum باش تخلي المواصلات نجم واحد يمشي لها في معناها التلامذه تمشي تقرا في المدارس، سواء مثال معناها إذا كان يكون مثلا طريق يوصل المستشفى ولا سبيطار ولا مصحة ولا حتى المسالك التجارية، مثلا كيما عندنا احنا معناها الأسواق اللي معناها بين بوزقام والشرايع، نجم يكون واحد نجم يكون معناها يمشي فيها في طريق أسهل ما يمكن. ال projet هذا نحن تو في الختام نتاعو، c'est bon، تحصلنا على الآليات تتمثل في compacteur و chargeur niveleuse، وبدو الاشغال ان شاء الله، بدو في الشرايع في بوزقام يخدموا. ومعناها المشروع تسمى حاجة باهيه، معناها اضافه للبلديات، البلديتين معناها محدثين انهم يتحصلوا على ال matériel هذا. ونحن ماذا بينا اذا كانت تواصل كيما البرامج هذه، كيما المشاريع هذه بالنسبة على بوزقام ولا سوى شرايع مشرق الشمس، وان شاء الله يكمل معنا ال projet هذه في ال phase الثانية ان شاء الله باش يتواصل على مده 7 سنين اخرين. ان شاء الله تكون بوزقام عندها حظ انها باش تتحصل على مشروع ولا تمويل في المشاريع هذه، خاصة المشاريع التنموية في بوزقام.